اهلا ومرحبا، يصبحكم بالربح والعافية ان شاء الله. داني نصورهم ال matériel اليوم على الصبحه، اليوم على الصبحه والله قاع صبيحة ان شاء الله. مرسيدس يا ابني، البنز يا ابني، ياه matériel. سكر سكر كم نسميه على بنتو مليح، كي ما سماهاش على نسيبتو. بصراحة راك تسقى ويتعدل نسيبتك وجي. والله مرسيدس يا ابني، من بكري من بكري متحلبي من بكري، الله يبارك. هات لي رقم الهاتف هات. 07 07 76 76، قول قول. 76 ايه. 18 18 78 24 78 24 24. وراك ساكن حبيبي؟ وين الشلالات؟ ايه ماجينو شلالات راهم ياسر. مرسيدس بصح خسرتوها في هذا الحي هذه. هذه المراية اللي درتوها لي وراها. هذو 40 40 40 للحبه. ايه 40 40 صح. هذه 70 مليون طالبين 70. هذه ايوا هذه تباعت كلاسيك ولا مازالت ولا؟ هذه الله يربح موليها تباعت البارح، هذه اللي يعجبو يربح ان شاء الله. صح وراهم الله الخرد الاخرين هذا نصورهم. ايه السوبر 5 راه في 38. هذه هي وين قال لكم هذه البيع تاعها. ها هو ال numéro تاع السيدة اصبر وراها 96 مليون. هذه 95 مليون فيها موتور محطوط جديد. هذه 105 وعطاو 100. البيكانتو هذه 96 مليون، 96 مليون. سوبر 5 38 مليون. هذه 96 مليون. سوبر 5 عطاو 38 مليون، عطاو هي هذه 25 مليون. ربي يحفظكم ان شاء الله. 45 مازال يا فرق كبير كاع. ولا مول 45. شوف النظيفة، شوف الكلب، شوف ال 45 الكلب كيف داير. شوف شوف ال 45 النظيفة كيف دايرة. لا مكياج لا والو، d'origine، الزين رباني. 45 ديما ولا هات لي رقم الهاتف. عطاو له 42 مليون sans gaz. ايه هروح اعطيني رقمه، هروح هروح عليه، اعطيني ال numéro واضح. 45 خيرات ربي. 45 اللي من هي شحال وراها؟ قول ولا تاع يجي يا زين اللي من هي ولا غزين. 07 07 71 71 01 67 67 37 37. هروح هات، هاي روح هروح ما تفتح والو زين. افتح افتح كم مصباح نقول عليها شينا شينا ذيك. ها صرت زين بصح بيناتنا ثاني كي تخسر في هذه تخسر في هذه عاودي الله يبارك. نحطموها. ايه خيرات. ايه هذه العظمة تاعها d'origine. d'origine. ايه d'origine، salon تاعها d'origine. يا ابني اياه افتح capot شوف نهزوها. خاصة راس هاو ها اقبضك الله يفتح عليك يا ربي. خيرات. موتورها زين فيها PV. ايه الجعب تاع حديد تاع نحاس. خيرات الله يبارك. صلاة النبي. هذه الخريدات اللي رانا نبيعو فيهم والسوق تاعنا باين وواضح، امورنا واضحة. احنا رانا نبيعو في الخرد ماناش نبيعو في جديد، واللي عينو في جديد يروح la maison، وحنا رانا نبيعو قفل ferraille. ها الموتور تاعها وردية فاك هذاك بعناه الله يربحهم وليه ان شاء الله. هذه essence 25 مليون. 206 ما سموهش مش عارف لا تبعت ولا نبع. سقسي الاخ، سقسي قاده قاده روح سقسيه. هذه 45 مليون، هذه 55 مليون تمشي خيرات ربي. هذه 22 مليون. 206 essence gaz مانيش عارف لا تبعت ولا مازال. هذه 55 هذه 60 عطاو 52. كيو كيو شحال هذه؟ قال لك عطاو لي 55. هذه قال لك عطاو لي 55 مليون صح. هذه فيها moteur essence، moteur باطا suspension الله يبارك. ها شوف عزيزي المشاهد اللي حاوس يخدم 25 مليون هو راه خدام، porte-bagages الفوق والتحت تصبح تخدم لاباس عليك. تاعش. ما عطيتلوش يا حافظ. هات لي رقم الهاتف، قول لي، قول تاع مول 405 اللي من هي؟ 07 98 98. 07 98 98. 88. 88. 53. 53. ربي يحفظك ان شاء الله. كاين هذه عطاو 39 مليون. هذه الاكسنت شحال؟ اكسنت واش عطاوك؟ قال لكم 80 البيع وما عطاوليش. لونها زرقاء. قال لكم سبيقه ما فيهاش. ايه قال لكم سبيقه، قلت راه سبيقه ما فيهاش. شنو هي داير لها النيلو؟ كانت اسعاف ترفد في الموت صح، في المجاريح وفي المعاطيب. هذه عطاو 35 مليون. هذه شحال يا شيخ يا المعلم يا الرئيس كحلة؟ هذه 38 مليون صح. هذه الخريدات اللي عندنا، الإركاتات كاين زوج، هذيك مخدومة بالزبش وهذه لاباس به، هذيك بالزبش زبش زبش لا في لاص والزبش. ربي يحفظكم ان شاء الله. هذه عطاو 35، هذو 40 40، هذو زوج. ها الإركات، ها هو الزبش، زيد شوي تلقى la filasse. ما تقلقوا ما والو. هذا هو الخير اللي عندنا. ها اسمع تقربيع تاع الباب، اسمع حتى تقربيع باينة بلي تاع هي معمره. هذه 40 مليون، فيها ال facilité، فيها التقسيط. عزيزي المشاهد ما تقلقوش. ورا غردايه، ورا غردايه، ورا هذه الاوبترا تاع من هذه؟ الاوبترا تاع من حبيبي هذه؟ هات لي رقم الهاتف. طلعها ولا ما طلعهاش؟ دبر راسك ما تحب. اخوي طلعها طلعها. هات لي رقم الهاتف. 055. 055. 35. 35. 51. 51. 94. 94. فيها ال peinture ولا ما فيهاش؟ فيها déjà l'avant ولا l'arrière؟ فيها الاخرين، هذا l'arrière مسبوق وقدام les ailes جديد مسبوقين. الباب باقي فيه ال peinture. فيها الباب هذيك. ايه هذا الباب، هذا الباب. هذه ما نعرف هذيك على بالي. ايه هذه اخبار قلبي يرضاها. ال pare-chocs مكسر. هذاك ال pare-chocs صباح ربي. ما عليش ما عليه، ربح ربح ان شاء الله. ربح غير ربح ان شاء الله. فيها الباب هذا ثاني مسبوق. ايه هذه كاينه. ربي يحفظكم ان شاء الله. والسلام عليكم.